عاجل أمطار جد غزيرة، وربما قد تتشكل سيول فيضانية قوية جدا ببعض المناطق الشمالية المغربية. نسأل الله السلامة. إذا نستهل النشرة بفترة بعد زوال اليوم، حيث من المرتقب أن تعم الأمطار الغزيرة جدا كل من طنجة، تطوان، أصلة، وكذلك حريشة وأصلة كما قلنا، تازروت، وكذلك العرائش. أمطار غزيرة شفشاون والقصر الكبير، للميمونة، برد، وزن، بني فغلوم، وكذلك قامنا، تونية، قرية بن محمد، سيدي علالة، تزي، قرية بن محمد، سيدي سليمان. أمطار مهمة مرتقبة بالرباط وفاس مكناس وبن سليمان إن شاء الله. إذا هذه الأمطار ستكون جد مهمة وستستمر إن شاء الله في الفترة المسائية بجل المناطق التي ذكرناها. إذا أمطار غزيرة وقوية جدا طيلة الفترة الليلية من اليوم. يوم غد الأربعاء استمرار الأمطار الغزيرة بجميع المناطق الشمالية. نسأل الله السلامة. قد تتشكل سيول فيضانية قوية، لأن كمية الأمطار ستهطل بغزارة إن شاء الله، وستستمر كذلك يوم الخميس 29 يناير ويوم الجمعة. إذا إن لاحظتم أسبوع من الأمطار الغزيرة بالمناطق الشمالية. هذا والله أعلم، وإلى اللقاء في نشرة مقبلة إن شاء الله.